تشاهدون في هذا الحلقة سلسلة حياة الطيور وبالأخص الحمام. وأول مرحلة ما بعد التزاوج البيض، وبعد 21 يوما سيفطر. وبعد ما فقس البيض انظروا، هذه صغار الحمام، ويسمون صغار الحمام بالزغاليل. وبعد 14 يوما انظروا، وبعد 30 يوما وبعد 3 أشهر تصبح حمامة بالغة قادرة على التزاوج بعد 3 شهور، سواء ذكر أو أنثى. ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا وضغط زر اللايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.